كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورجعت لكم فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. وقبل ما غادي نبداو الفيديو ديالنا غادي نبداو بالصلاة على النبي سيدنا محمد عليه افضل الصلوات. كنتمنى هذا الفيديو دا يلقاكم وانتم في احسن الظروف واحسن الاوقات. وبالنسبة للبنات الجداد كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا في القناة ديالي، والناس القدام وكذلك ومثال كنرحب بكم. كنشكر جميع البنات اللي كيخليو لي التعاليق وكيخليو لي اللايكات، وكذلك مثال غادي نشكر حتى البنات اللي كياخذوا من وقتهم وكيشوفوا الفيديو ديالي ولو ما كيخليو لا تعليق لا like، ماشي مشكلة. صافي، هنا كيف ما شفتوا الصباح هذا غادي نوجد الفطور ديالنا. اليوم الجمعة كيكون عندي واحد الفطور spécial شوية، لان كناخذ وقتنا طويل، ما كيكون تابعنا لا خدمة لا حتى حاجة. نقول لي انت خدامه انت ساعة في الدار. تنسمى انا خدامه حيت انا كنوض نقضي الشغل ونمشي نتقدى، هادي راه خدمة، مال هذيك ماشي خدمة. صافي، هنايا كيف ما شفتوا كما قلت لكم كنوجدوا الفطور، كيكون عندنا شوية spécial، كنجلسوا هكا على الفطور نجمعوا نهضروا نناقشوا هكا شي موضوع ديالنا في الحياة يعني اللي كنعيشوها. انا نصيحتي يعني تكون هكا واحد التفاهم ويكون واحد الحوار ما بين المراة والراجل، بالاخص البنات المبتدئات. هنايا عندنا حنايا الاذواق تختلف، انا نشرب القهوة وراجلي غادي يشرب اتاي، ما عنديش مشكلة انا. يعني هكا باش المهم انا كنبغي القهوة، كنرتاح انني الا شربت القهوة. راجلي كيرتاح الا بغى يشرب اتاي، وما غاديش نفرض عليه انا نشرب القهوة ولا غيفرض عليا هو انا نشرب اتاي. صافي نعمر اتاي، الحمد لله كلشي كاين، ونعمر القهوة صافي. صافي، من بعد منين فطرنا وسالينا خرجنا هنايا مشينا للارض ديالنا، ماشي الارض هي كانت ارض دابا ولات بقعة كتبنا. المهم غادي حتى نمشيو نطلعوا على هكا الخدامة شنو كيديروا. اللي كيسولني فين وصلتي وداك الشيء ان شاء الله بحول الله غادي نشارك معكم هذاك الشيء، ولكن حين دابا راكم كتعرفوا يعني غير ديك الطبلة والداله باقي الروينه، نشارك معكم الروينه ما فيها حتى حاجة. صافي، يعني المهم ديك الساعات منين غادي نسالي واحد المرحلة نصور لكم ونقول لكم ها فين وصلت، عاوتاني تسالي المرحلة الثانية وهي غدا ان شاء الله. اللهم يسر ولا تعكس اي امور يا ربي يا ربي. المهم انا كنقول فيلا وراجلي تيقول لي دار في العروبية، وعقولوا لي دابا واش دار في العروبية ولا فيلا؟ تنقول له وخليني غير نحلم، خليني غير نحلم بانني كنبني فيلا. وانت مالك، انا دار في العروبية كنعرف دار في العروبية اللي كتبنى بهذاك الطوب صافي، ما دار هذه. المهم ما عليناش. الحمد لله والشكر لله، تكون دار في العروبية ولا تكون فيلا ولا اللي بغات تكون. المهم انا طلبت الله وحقق لي داكشي اللي بغيت، انني تكون عندي واحد البقعة يعني واحد السكينة وفيها الطبيعة معها شجيرات معها، المهم كيعجبني انا داكشي ديال الغرس وهذه. المهم الله سبحانه وتعالى حققوا ليا، هذه هي من فضل سيدي ربي وكنحمد الله ونشكرو عليها، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. صافي هنايا المهم طلينا عليهم رجعنا هنا غنمشيو نتغداو في البحر، دابا تقريبا شي 12:30 غتكون هكاك. المهم خدينا معنا الغدا ديالنا وغادي نمشيو هكا نتغداو في البحر، وها نتوما معايا تمنظروا بهذاك المناظر الخلابه. كنحاول نصور لكم شي منظر اللي زعما مهم يعني عينيكم ترتاح منين تشوفوا هكا الفيديو وتمتعوا حتى نتوما كيف ما كنتمتع انايا. يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها، جمعت أخي في النظم بعد. صافي هنايا. غادي يعني صافي وصل الغدا. كاين الجامع هنايا، اليوم راه الجمعه، يعني كاين الجامع. كيمشي راجلي، مشى صلى وجا. صافي كنوجدو هنايا الغدا ديالنا. هو البحر خاوي، ولكن يلا بدينا كنحطوا الغدا وما يجيو عندنا واحد الضياف، وحتى حنا رحبنا بهم هذوك الضياف مساكن، يستاهلوا حتى هما ياكلوا معنا، شاركوا معنا الطعام. بصح كان البحر خاوي. المهم حنا يلا بدينا كنحطوا الغدا وما يجيو حاشاكم القوانع، يعني الكلاب هادو مساكن، دوك الكلاب الضاله. وصراحة صراحة والله العظيم، زعما لا لقى الانسان يهز هكا الماكلة ويديها ليهم، راه والله الا راحت هذه راها صداقه. عرفتي مساكن ميتين بالجوع، كلشي كلاو، يعني الروز كلاو، العظومه كلاو، الخبز حرفي كلاو، la sauce حارة مساكن حتى هي كلاوها والله العظيم. المهم شاركنا معاهم الطعام. صافي هنايا غادي نسربي الغدا ديالنا. اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي يا ربي. يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها، جمعت أخي في النظم بعد شتات. كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما، وإن قطعت وصلهم يا أخي بصلاتي. كن شاكرا دوما لرب منعم، واستغفر الله من الزلات، واستغفر الله من الزلات. يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات. الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات. فاحرص على البركات من أسبابها، جمعت أخي في النظم بعد شتات. كن شاكرا دوما لرب منعم، واستغفر الله من الزلات. إياك. واحسن حاجة هي هادي، منظر رائع انك كتغداي و en face معك البحر، طبيعه، واحد الجو زوين. واخا ما كايناش الشمس حاره، يعني كاين شوية ديال البرد، ولكن صراحة جو رائع رائع. صافي هنا من بعد ما تغدينا سالينا، غادي نشربوا داك الكويز ديال اتاي باقي سخون، نسخنوا به لان راه كاين البرد. ومن بعد نط هكا نتحرك شويه، نحرق منها، نسخن منها، نحرق هذاك الاكل اللي كليت. المهم يعني نستافد شوية من البحر. جيت ندير la marche، وغادي نخليكم تمتعوا حتى نتوما بهذا المنظر ديال هاد الامواج هذا والصوت ديال البحر. حدك تما ورجع، ما تزيدش، الله يرضي عليك. هكاك البحر خاوي نعمه، ديال البحر خاوي نعمه. الله على الراحة، الله، الحمد لله الحمد لله الحمد لله والشكر لله. قاتم، ما تجيش ما تجيش ما تجيش، حبس حبس حبس. سموم نتايا. مسموم، ما خليتينيش ندير la marche على البحر. هكا بارك عليك، بارك تما. Oui، بارك. مسموم نتايا، مسموم. صافي، كيف ما كتشوفوا راه كنهضر مع كتجري البحر، ما عليا. كنهضر مع حتى واحد، راه كاينه انا والبحر. صافي، المهم ما صورت لكم حتى شي حاجة من بعد. صافي، مشينا للدار، دوزنا النهار ديالنا، كملنا على خير وبخير. هنايا حتى غد ليه غادي نمشي تقديت، غنضرب لكم هنا دويره في السوق النموذجي ديال 5 دراهم. مرحبا بكم. صافي، هنا كيف ما كتشوفوا هذا العصير هذا كيدير 5 دراهم، في الحانوت كيدير 7.5 دراهم. كان جابو راجلي وقال شي جوج المرات، المهم هو العزيز عليه هذا الشيء. هنايا الشعرية هذه راه الشعرية ديال السفه ما كتعجنش. هاد les pâtes هادو كاملين بالتجريب، بالتجريب، يعني انا مجرباهم يعني بالتجريب، ما كيتعجنوا ما حتى شي حاجه، وزوينين وهكا emballés مقادين، احسن من هذيك اللي كتشريها بالعبار. غير نتوما فاش تكونوا كتقداو ردوا البال ان كاين فحال دابا هذه فيها غير 400 غرام، وهذيك ديال الاتقان فيها 500 غرام، تريه فيها حتى هي 500 غرام، هذه حتى هي 500 غرام، هذه غير 400 غرام. المهم نتوما ردوا البال، يعني منين تكونوا غادي تشريو، المهم 100 غرام راه زايدة فينا، ها ما نعطيوهاش ليهم مخلصة 5 دراهم. اللهم تاخدي باش كتقام عليك الحاجة رخيصة، انك كتكوني شاريها ب10 دراهم من الكيلو. هذا هو الزيت اللي وريتكم كيدير 11 درهم، يعني 220 ريال. نيت انا خديت وحده. كاينه مطيشه، هذوك جوج حكاك صغار ديال المطيشه دايرين لهم 5 دراهم. هذا ال confiture ديال الحلوة الكبير دايرين ليه 10 دراهم اللي هو هذا سولته، وكاين الصغير دايرين ليه 5 دراهم. المهم كاين هذا الطون حتى هويا، هذا كيدير في مرجان كيدير 6 دراهم ونص، هنايا 5 دراهم. الا لقيتيه رخيص في مرجان كتلقايه 6 دراهم، هنا 5 دراهم. كاينين اشكال والوان ديال الطون اللي بغيتو. بالنسبة للشكلاط، خمارات، هاد الشكلاط هذا ديال الحلوة حتى هو راه هذا كيلو ب20 درهم، طاحت ليا. هنايا بديل الشوكولاتة فحال هذيك اللي كنشريو، والبيض ولا قال حتى هو كحل هذا والله ما عرفت، دايرين له راه شفتو 360 ريال. وهاد الكسكسو متوسط تا هو كناخدو ما كيتعجن ما حتى حاجة وكيزكى سبحان الله. دايرين ليه 5 دراهم نيت. هذا ديال كيلو ب10 دراهم، هذا كيلو ب10 دراهم. غادي ناخد نيت انا وحده بغيتها، ونص كيلو 500 درهم، انا 500 درهم، 500 غرام يعني نص كيلو. قولي يا جيب انا ديال 5 دراهم، تقولي لنا 500 درهم، الله يستر. الكاشير حتى هو يعني المرتديلا 5 دراهم، وجربتها زعما زوينة. ايوا بالنسبة للعشاق بموات حدث ولا حرج. هاد سباكيتي حتى هي 5 دراهم، زوينة زوينة صراحة. يعني كل شيء هادشي يعني انا مجرباه من شحال هادي، ماشي جيت وعاد قلت راه من شحال هادي وانا كنشري هاد les produits ديالهم. صراحة كلهم زوينين. المهم انا اصلا ما كنشريش المناضه، ما كنشريش، ما كنشربهاش حتى هاد بيموات ما عنديش معاهم. ولكن بالنسبة اللي كياكل بيموات وعزيز عليه راه كبار، يعني هادي حتى هي 10 دراهم ديال ال fraise. هذا بالزيت ديال نواره ديال الشمس حتى هي 5 دراهم، راه هي à l'huile de tournesol. يعني المهم كتشوفوا يعني ديك الاثمنه مناسبة بالنسبة للناس. كاينه القهوة، قهوة وقيله ما عرفتش هذيك الصغيرة يمكن دايرين لها 5 دراهم. الزبدة في الحانوت 6 دراهم، هنا 5 دراهم. واتاي كاين اشكال والوان ديال اتاي ديال 5 دراهم. الزبدة هادي هذيك لذة واللي كنشريو كنصايبو بها الحلوة في الحانوت راه 6 دراهم، هنا 5 دراهم. العسل هاد الطويسه هادي راه دايرينها كبيرة بالنسبة اللي ما كيعرفش يصايب العسل في الدار ديالو، هكا اللي كيبغي داك العسل ديال دائما اللي كيبغي اللي ما المهم كتكون الدار كثيرة كبيرة وداكشي راه ما يمكنش يشري الانسان العسل غالي باش يديرو في البغرير ويديرو في المسمن وداكشي، ضروري ما كيستعمل العسل كما كنسميوه حنايا الحرامي. هذيك العطريه داك ديال سكينجبير دايرين لي 5 دراهم. الذرة بالنسبة لهذا الشامبينيون حتى هو 5 دراهم. زعما صراحة كاين بزاف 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 بزاف. انا راه ماش صورت لكمش كلشي بالتفصيل، ولكن حيت كيكونوا الناس ما كنبغيش نصور الناس، راكم عارفين. هذه تاهي 5 دراهم، هاد الطويصه ديال العسل، العصير هذا 5 دراهم، الشوكولا هي 5 دراهم. المهم كلشي هادشي 5 دراهم. لا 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 مسكين صافي كلشي يعيش، عنده حتى الماعن، عنده فحال دابا هادو الكيسان كاملين 5 دراهم، اشكال والوان ديال الكيسان، يعني صراحة اشكال زوينين. كيسان الماء، كيسان العصير، تاي، القهوة، اللي بغيتو. انا راه حيت المحل كبير ما درتش فيه، ومازال هنايا راه الصباح راه كيكون خاوي شوية. المهم كاينين شي حوايج اللي ماشي ب5 دراهم، بحال دابا هنا غيبانوا لكم الماعن، انا غير درت لكم دوره. كاينين الماعن هنايا راه المهم كل حاجة راه كاتب عليها الثمن ديالها. المهم اللي بغى يجهز دارو يوجد، يجيب واحد الفليسات معاه ويجي يجهزها من جميع، يدي الماعن، يدي كلشي يدي، ويدي معاه حتى المؤونة ديال الماكلة حتى هي يديها، كلشي غيديه، غادي يتقدى كلشي. كاينين هنا الكيسان، الطباصل، الكوامل، الطنجرات ديال الضغط. انا عجبوني هاد الكويسات هادو واعرين زوينين، 5 دراهم حتى هما، يليقوا هكا الاتاي زوينين. المهم الزرابي ديال الكوزينة، اي حاجة كتخصك في المطبخ كاينه هنايا. وبالنسبة لهذا هو ال produit اللي كناخذ كنغسل به البوطه والجليج ديال ال potager، صراحة واعر. وصافي كان هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى انه يكون الاستحسان ديالكم وخرجتوا منه ولو بفكره بسيطة. كيف ما كنقول دائما، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الرحمن، والى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنسونيش من الدعوات والاشتراك والضغط على الجرس وال like، وإلى عجبكم فيديو بارطاجيوه مع الاهل والاحباب.